قال استووا سدوا الخلل دون التباعد لا وجل، رصوا الصفوف تقاربوا اليوم ما نرجو اكتمل. عامان قد مرا بنا لله فيها ما حصل، عدنا إلى رص الصفوف وعاد للروح الأمل. الملصقات نزيلها ما عاد نمنحها محل، القلب رف سعادة والدمع فاض على المقل. عما قريب نغتدي والداء عنا قد رحل، والفضل لله الكريم بحمده عز وجل. استووا اعتدلوا أقيموا صفوفكم، حاذوا بين المناكب والأقدام وسدوا الخلل، لينوا بأيدي إخوانكم ولا تذروا فرجات للشيطان. الله أكبر، الله أكبر.